السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اش اخباركم؟ واش تعاودوا؟ كدوزتوا النهار ديالكم بخير وعلى خير؟ ونهار جديد وفيديو جديد. اليوم البنات مشيت تقديت، خديت هاد المورسيليزا وخديت الحنة وخديت هاد الغرارف ديال الطين وخديت هاد فازلين وتقديت التقليه ديال الغلمي. هادو البنات صراحة هادي غندير منهم النص، غنديرو كرداس. دابا نشارك معكم الطريقة ديال هاد اللحم ديال الغلمي، مع كيعجبني الكرداس في البرد وداكشي. بغيت نشارك معكم هاد التقديه ديالنا. ودابا غندير لكم هاد الطريقة ديال الكرده في المقيله، خفيفة ظريفة، وبغيت نطلع لكم شي طليله. وهادشي اللي كاين البنات. ايوا البنات انا درت دابا المقيله كتسخن، غندير شوية ديال الزيت، زيت بلديه هذه البنات. على ما سخنت لي هاد المقيله نلوح معكم طريف وتشوفوا سخنات. باقا المقيله ما سخناتش. هاد الطريقة البنات بلا ما تبقاو تشويو ولا ما كانش عندكم الوقت، كنديرها بحال هكا كتجي خفيفة. باقا المقيله باقا ما سخناتش. البنات درت هاد البصيله حتى هي كتحمر شوية، وعاد غنرمي عليها ديك القرده، الكبده والقلب، المهم نخلط داكشي. غنلوح واحد الرشيشه ديال الملحة، غير نصوتي شوية البصله باش ما تبقاش واقفة بزاف، لحقاش هاد الكبده والقلب وسميتو الاخرى نسيت على سميتها هادي البنات، ما شنو كتقولوا ليها، الدرع والهبيله. دابا البنات غنبقى نلوح بشوية. العطريه راه غندير فيها غير شوية البزار ومليحه، وحتى الطيبة غندير فيها شوية الكمون. دابا انا غنسدها، تبعوا معايا الطريقة من حتى الاخر. دابا البنات ندير واحد شوية الابزار، ندير فيها حتى شوية ديال التحميره باش تطلق فيها اللون. غير شويه. المهم الاخت ديالي ضروري قالت لي شوية العطريه، انا غنديرها. الكمون حتى الاخر. غنسد عليها. ايوا البنات دابا نقلبوها نشوفوا واش تشحرات ولا مازال. دابا غنديرو هاد الفليفله وهاد الربيع وهاد البصله من الفوق صافي، ونسدو عليها حتى طيب. مرة مرة نحركوها هكا غتجي مقيله زوينة يا البنات. كرهتكمش تاكلوها معايا، c'est dommage. المهم اللي كتوحم تسمح ليا. غنزيد واحد شوية الملحة بالنسبة ليا مسوسه. ايوا دابا البنات ال dessert ديالنا اللي قطعت غناكلو هاد الدليليعه. عرفتي البنات زوينة بزاف، قلت انا الدلاعه خايبة ولكن الدلاعه اللي قطعنا زوينة، هي باش غنتعشاو. بغيت نشارك معكم وصافي. المهم نطلع على هاد القرده ديالنا، شوفوا فين وصلت. هي البنات قربت كطيب. انا البنات كنحماق على الفلفله حارة، غير جوج. البنات كتجي محمرة مزيان هكا، كتجي زوينة بحال مشوية. دابا راه هذا راه ما دايرش اصلا الماء، غير الماء ديالها طالقه. صراحة البنات غنحيد الفلفله كتبان ليا طلقات. نعاود نسد عليها شوية. هاد الليلات غنديرهم في الثلاجة يبردوا باش غناكلوهم ك dessert. ايوا صافي البنات، انا اي حاجة كنديرها في داري كنشاركها معكم. دابا راه كنصورها 9 ديال الليل، مازال ما تعشيناش. ايوا هادشي اللي كاين، تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. ايوا البنات نشوفوا هادي واش وجدات ولا لا. ما كيبان والو. هانتوما البنات بغيت نشوف وغنحيدها. الطابله راني وجدتها. ايوا البنات هنا غادي يسالي الفيديو. الطابله حنا وجدناها وبالصحه والراحة، الا فيديو اخر ان شاء الله. ايوا البنات ما تنساوناش من ال partage ومن البصيمات. وشكرا لكم كاع اللي متابعني. وهذه هو العشيوه ديالنا ديال اليوم. المقيله ها هي طابت. ايوا شوية الخبز وشاركت معكم العشيوه ودرت عليكم طليله، وبسلامه وتصبحوا على خير الا فيديو اخر ان شاء الله.